الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إذا رأى الرجل أنه يمسك العصفور بيده في المنام دليل على زوال الهم والضيق من حياته. إذا رأى الرجل أنه يمسك العصفور في اليد في المنام دليل أنه سوف يتزوج فتاة صالحة جدا، والله أعلم. إذا رأى الرجل أنه يمسك العصفور في اليد في المنام دليل على الأموال والذرية، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم العصفور يعض يده في المنام دليل على المشاكل التي تواجهه في الحياة. إذا رأى الرجل أن العصفور يعضه في يده في المنام دليل أنه يخاف من شخص ما ولا يستطيع مواجهته، والله أعلم.